تبسي وحش جايكم بالطريق. اول ما نبدي، loin chops، راح استخدم ال fat مالتها وراح استخدم اللحم. نجي نخلي اللحم بالجدريه، ورق غار، فلفل اسود. السر مالتي هو هذا نومي بصره، مي، ناخذه خليه على النار. okay، عندي باذنجانه، طير القمع، نقصها من صفحة واحدة وقص الصفحة الثانيه. هذول مو تذبوهم، راح نستخدمهم بعدين. بما انه ما راح اقلي الباذنجان، نسويه شوية ارفع. هذا نشيله ونخليه بمي بارد بدون ملح حتى لا يسود. potato مقشره، نقصها بهالشكل. هاي هم لا تذبوها لان راح نستخدمها ويا خوات الباذنجانات. لانه ما راح نقلي، شرائح حتكون خفيفه، وهذا الشكل اللي نريده، مربع. ذبه بمي بارد حتى نحافظ على شكلها. طماطه قصيتها بنفس شكل ال potato والباذنجان. فلفلايه حمراء نقصها شرائح. باركس املي زيت. ورا ما نشفت ال potato والباذنجان اللي هي بال oil، نسبحها بالزيت، نصفطها بالتبسي وهذا الشكل. خليه بالزيت، نجي نصفطه. زيت الباذنجان. ورا ساعة وثلث نشيل اللحمايات، نجيب اللحم قطع، اللحم من العظم، ثرمه مربعات، نذب اللحم بالزيت الحار. وهذا الشحم اللي ثرمناه بالسكين، هذا الباذنجان ثرمناه ناعم، خليناه. نص بصلايه مثرومه ناعم، نخلطهم شويه، طماطه وفلفل احمر مثرومين ناعم. نجي نسوي الصوص: معجون طماطه، دبس الرمان، تمر هند، ملح، مي لحم نستخدمه بالصوص. نخوطهم، نذوقه على السريع. ممتاز، اللحم مالتنا جاهز. نجي نخليه على التبسي، نخلي ثوم، نجي نصفط الباذنجان، نخليه طماطه، رشه دهن، طبقه سلافين ونغلفه، نخليه بالفرن لمدة ربع ساعة على درجة حرارة 200. ورا نص ساعة، قلت لكم ربع، جاهز for الصوص. نقول بسم الله ونفتحه، نخلي الصوص وندخله بالفرن لمدة 45 دقيقة. وهذا تبسينا جاهز، بوم! وشوف المنظر، اللون، texture، القوام مالته ممتاز كأنه مقلة. وهذا الشكل النهائي، طعم خيالي ومكانكم خالي.